مسافرون السنة دي، طب احنا هنعمل ايه او هنقول ايه، نتكلم في ايه؟ هنتكلم السنة دي عن بعض طبعا من الحيوانات والطيور اللي ذكرت في القرآن، ونحاول نتعرف هي ليه نزلت وايه سبب نزولها في بعض الصور والآيات، طبعا باختصار. وهنقول بقى يعني الحيوانات والطيور والمخلوقات بتاعت ربنا ديت شكلها ايه، مميزاتها ايه، طباعها ايه، معلومات جميلة وطريفة عن يعني هذه الطيور وهذا الحيوان، اذا كان ذئب او اذا كان حصان او اذا كان ناقة او جمل، يعني حاجات كلها جميلة وذكرت في القرآن الكريم الحقيقة، لأن كان ليها وقعة أو حادثة أو ربنا سخرها لوقعة معينة للإنسان. هنتكلم عن الغراب وإزاي ربنا يعني سبحانه وتعالى بعته لقابيل لما قابيل قتل أخوه هابيل ومش عارف يواري جثته، يعني يدفنها، بعت له الغراب يوريه. وقصص كتيرة في القرآن زي الهدهد، وطبعا مع سيدنا سليمان، فطبعا لما الهدهد جه وراح لسبأ، مملكة سبأ والملكة بلقيس، قصة وهنتكلم فيها. القرآن الكريم يمكن ذكر أسماء أكثر من 27 طائر وحيوان في القرآن الكريم. الله سبحانه وتعالى اتكلم على البعوضة إن هي من أصغر المخلوقات. حاجات كتير هنتكلم فيها، طبعا في حاجات ذكرت كتيرة في القرآن، الثعبان، الحية، حاجات كتيرة الحقيقة، النمل. هنتكلم برضو عن عالمه ومملكته وحياته، وذكر في القرآن كان ايه السبب مع النمل برضو، مع سيدنا سليمان، قصة البقرة طبعا لبني إسرائيل. حاجات كتير هنتعرف عليها وحاجات كتير هنتكلم فيها وحاجات كتير هنقدر ان احنا نشوفها عن قرب. ذئب سيدنا يوسف لو كمان هنتكلم فيه، اللي اتهم ان الذئب كان سيدنا يوسف، وهو طبعا يعني كان بريء من هذا الوضع. هنتكلم عن الذئب وهنتكلم عن انثى الذئب وهنتكلم عن حياة الذئب وهنتكلم ايه المناسبة نزل في الآية السورة، كان ايه الموضوع مع سيدنا يوسف. الحقيقة احنا رابطين رابطة جميلة، اعتقد واتمنى ان احنا هنكون مبسوطين، لان فيها معلومات، سواء معلومات يعني حاجات نزلت في القرآن الكريم، ومعلومات عامة وعلمية وطريفة وجميلة عن الحيوان او الطير او الطائر اللي ذكر في القرآن بحاجة جميلة. كمان في علاج نفسي، وفي بعض الأطباء والعلماء بيعالجوا ناس كتير جدا بالطيور وبعض أنواع الحيوانات. الحاجات دي جميلة جدا يا جماعة. عايز احكي لكم تجربتي انا مع الطيور. كان عندي غية كبيرة قوي في البيت، فوق سطح البيت، وكان عندي انواع كتيرة جدا. مش عايز اقول لكم السعادة اللي ممكن تحس بيها لما بيكون عندك مجموعة من طائر الحمام وهو بياكل، وهو مع في العش بتاعه، وانا لما بيطلع يطير وبيلف وبيروح وبيجي وبيبقى سعيد. انت اللي بتحس ساعتها انك طاير، انت بيحصل لك نوع من تفريغ
نفسك، اذا كان في ستريس، اذا كنت متضايق، اذا كنت بتفكر في حاجه، بتنسى الدنيا كلها وتتنك مع مجموعتك اللي بتطير حوالين البيت وانت ماسك العلم او بتشاور لهم. طول ما انت بتشاور لهم وبتعمل لهم، هم شايفينك، انزلوا على الغيه الا لما انت بتوقف المشاوره بالعلم واللف بالعلم، هو يبتدي ينزل يحط على الغيه. انت بعدها بتحس براحه نفسيه غريبه جدا. لما بنقدر يكون عندنا فرصه نربي حاجه اليفه في البيت، وبقول لكم ان ده كمان بيستخدم في علاج القطط الاليفه المنزليه دي، ليها دور كبير جدا. يعني ناس كتير تقول لك يا عم قطه مش عارف ايه وبتاع، لا بالعكس، القطه دي ليها دور كبير قوي. يعني انت لما تيجي القطه وتبقى جنبك وتمسح فيك كده وانت كده، دي بتطلع طاقه سلبيه من عندك جامده جدا. وفي حاجات بتبقى موجوده وجسمك تعبان في مناطق معينه، الم معين هي بتحس بيه، بتيجي جنبه جنب الالم، سبحان الله، وتمتص اي طاقه سلبيه او اي الم في جسمك. وانت تحس بعدها، بعد ما تكون القطه جنبك ونايمه جنبك او قاعده جنبك، انت بتحس براحه نفسيه عظيمه جدا. لذلك انت تلاقي القطط بتنام كتير، فترات كده تلاقيها بتنام كتير. طب ليه بتنام كتير؟ هي بتنام لان بتبقى خدت طاقه منك، الطاقه السلبيه كلها امتصتها، وهي نومها ده بيخلصها من هذه الطاقه السلبيه. تكون حاسس بتعب او غثيان او ارهاق او سكرك ناقص في الدم، الكلب يجي ينبهك. احنا كنا مربيين مثلا في جنوب سيناء، عندنا مثلا بعض الكلاب كانت تحس بالسيل وتحس بالزلازل وتنبهنا، تهوهو وتعمل ليها طريقه معينه، بنعرف ان في سيل او نعرف ان في زلزال هيجي بعد شويه، لان هي بتشم، عندها قوه شم اكتر من الانسان الاف المرات. ربنا ما خلقش الحيوان او الطير او نبات او اي حاجه الا مسخره يخدم الانسان وفي نفس الوقت يسبح الله سبحانه وتعالى. نتكلم عن النحل. شو النحل ده؟ يقول لك يا عم عسل نحل مش عارف ايه، والنحله دي كده اضربها لما تيجي جنبك هتقرصك. النحل ده مش عايز اقول لكم يعني فوائده قد ايه عظيمه للانسان. اللي هو بيطلع لنا العسل، اللي هو ده العسل ده بيعتبر معجزه الهيه ومصنع كامل للانتيبيوتيك ولرفع المناعه ومضاد للاكسده ويديك طاقه ويديك كل حاجه. احنا ممكن نكون شايفين العسل ده حاجه عاديه، اي حاجه مع الانسان بيشوفها وبتبقى حاسس بيها ان هي موجوده قدامه ما بيحسش بقيمتها. يعني العسل موجود، الميه موجوده، الشرب موجود، لما الميه بتقطع شويه بقى ساعتين 3 4 بتحس بقيمه ان الميه دي فعلا. انا كنت عادي بفتح وبسيب الحنفيه، بأفاجئ بعد كده ان لما الميه بتقطع انا بتعذب، بقول دي كانت نعمه ربنا مداني موجوده ومش حاسس بيها دلوقتي. كهرباء، بنبقى عايشين في الكهرباء ولا مش حاسين بحاجه، لكن اول ما الكهرباء تقطع مثلا 5 6 ساعات حياتنا كلها تتغير. ففي نعم وفي حاجات كتير جدا موجوده احنا شايفينها ان ده حق مكتسب وده طبيعي في حياتنا، ما بنشكرش يمكن ربنا عليها ان هو مديها لنا الا لما بتتقطع او تبعد عننا او نتحرم منها. هنتكلم عن الحوت وفوائد الحوت. حوت سيدنا يونس لما قعد في بطن الحوت 3 ايام بامر الله سبحانه وتعالى. وهنتكلم عن فوائد الحوت وايه فوائد الحوت للانسان، وزيت كبد الحوت وفوائده وعلاجه، حاجات كتير جدا. هنتكلم عن الجمل والناقه.
وفايدتها ازاي هي سفينة الصحراء اللي ساعدت الإنسان وساعدت الناس وساعدت العالم القديم والحديث دلوقتي من البدو واهالينا اللي جوه سيناء والصحراء اللي الممتده على مستوى العالم، اللي برضه ليه تاثير ايجابي على الانسان. الحصان، مش عايز اقول لكم الحصان ده قد ايه. انت لما تيجي جنب حصان كده حلو وتطبطب عليه كده وتشوف عينيه بيبص لك، الحصان بيبقى بيعرف صاحبه وبيحب صاحبه جدا، وتلاقيه لما تعطف عليه كده هو بص تلاقيه جنبك فرحان. وممكن لما يلاقيك اتأثرت او اتأذيت او حصل لك حاجه ممكن عينيه تدمع، يعيط، تلاقي الحصان بيدمع وبيبكي لو شاف حاجه مكروه حصل لك. الحيوانات دي والطيور دي يا جماعه ده عالم تاني. ممكن نكون احنا ما يعني شايفين ده حاجات عاديه. الحصان بتلاقيه جر معرفش ايه وعامل ايه، او حمار بيتضرب وماشي والناس تقعد تتريق عليه، لكن ربنا مسخره وليه عمل وليه شغل وليه فايده رهيبه للانسان. يمكن لو مش موجود حتى هتلاقي الانسان هيتاثر في حاجات كتير جدا. حلقات على مدار 30 حلقه هنتكلم عن حاجات اعتقد باذن الله ان انتوا هتستمتعوا وتقضوا وقت جميل معانا في عالم مخلوقات ربنا، سواء من الطيور او من الحيوانات او اي حاجه. هنتكلم في حاجات كتير ونتعرف عن قرب الى هذا العالم، لان في بعض الحاجات اللي تبان للانسان يقول هو ربنا خلق الحشره دي ليه او خلق الحيوان ده ليه، ده ملوش لازمه، ده احنا بنشوفه بنموته، بدون ذكر يعني اسماء معينه للحيوان او حاجه، لان كلها ربنا مسخرها. يعني في حاجه انت مش عارف ان ممكن دي بتعمل ايه في الدنيا، حشره معينه انت بتقول هو ربنا خلق الطير ده ليه، دي ليه، او النمس ده اتخلق ليه، او الطائر ده فايدته ايه، هو ليه فايده. اسماك القرش خلقها ليه، فايده، بتاكل حاجات معينه وبتنظف حاجات معينه وبتخلص البحر من والمحيطات من حاجات معينه. وبناخد منها حاجات ادويه. يعني عالم يا جماعه كبير قوي، دي حاجات كلها للتوازن العالم والكون اللي ربنا خلقه بحسابه بميزان ده يستقر ويستمر على هذا الوضع. واي خلل بيحدث في هذا الكون وهذه البيئه